الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسولہ الکریم سیدنا محمد وآلہ واصحابہ اجمعین۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما۔ ربنا افرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين۔ اللهم اشف كل مريض، اللهم رد كل غريب، اللهم اقض دين كل مدين، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، آمين یا رب العالمین۔ خوش رکھے اللہ پاک، مہربانی فرمائے۔